بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله إخواني أخواتي راح نقدم 3 وصفات لعلاج الكحة لمن يعاني أو تعاني من السعال في هذا الوقت. أول حاجة أخواتي من مكونات هذه الوصفة هو الشيح. عشبة سهلة ومعروفة عند الجميع. ثانيا نحتاج إلى ليمون، ونحتاج كذلك إلى زيت زيتون، وإلى عسل حر يعني أصلي. كذلك نحتاج إلى فازلين وإلى بصل. أول وصفة أخواتي هي ناخذ الشيح نصفوه وننظفوه يعني ونلوحه على ماء يغلي مدة 5 دقائق، ثم نخليه مدة يعني يركح، ثم نصفيه في كأس كبير، نعصر عليه الليمون، حبة ليمون، ونزيد عليه ملعقة من زيت الزيتون، وملعقة صغيرة من عسل النحل، ونخلط كلهم مع بعض، ويتناولهم المريض 3 مرات في اليوم. يعني بإذن الله وصفة نافعة جدا جدا، بسيطة ولكنها فعالة. هذه هي أول وصفة أخواتي. وثاني وصفة تتكون من البصل والعسل. ناخذ البصل نفرموه، نفرموه جيدا، نعصر الماء يعني الخاص به، ثم نضيف عليه العسل، ملعقة من العسل، ثم نتركه مدة، ومن بعد نستعمله يعني 3 مرات في اليوم. أو البصل والسكر النبات، ومن لم يجد سكر النبات فالسكر العادي. هذه ثاني وصفة أخواتي. ثالث وصفة وهي الجزر والعسل. يعني عصير الجزر مع العسل تاني يعطي مفعول كثير جيد. وأخواتي معلومة مكتسبة، يعني الفازلين عندما يشتد السعال ندهن به الصدر، يعني هنا الصدر في النهار هذا، فإنه جد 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 نافع، يعني الكحة يعني رايحة تتوقف. هذا هو الفازلين، بسيط ولكنه فعال. كذلك يعني في النهار، أما في الليل فيدهن بالفيكس، ويغطي المريض نفسه من الهواء، وإن شاء الله بإذن الله يتعافى. هذه هي أخواتي 3 وصفات نافعة جدا، بسيطة ولكنها فعالة. نتمنى لكم الشفاء لمن يهمه الأمر. وكالعادة أخواتي لا تنسوا التوقيع على الفيديو واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.